قال أبو عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح باب ما قيل في الزلازل والآيات. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو القتل حتى يكثر فيكم المال فيفيض. باب ما قيل في الزلازل والآيات، يعني هل يصلى لها كثرة الكسوف أو يدعى فيها أم ماذا؟ والعلماء مختلفون في هذا، فمنهم من قال إنه يصلى لها كثرة الكسوف، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال حين علل الصلاة لكسوف الشمس والقمر قال: إنهما آيتان من آيات الله لا ينقصان بموت أحد ولا حياته فإذا رأيتموه، وفي لفظ إذا رأيتم شيئا من ذلك، مما يدل على أن الآيات التي تخرج عن هذا يصلى لها. ولا يرد علينا الريح الشديدة، لأن الريح الشديدة ورد لها شيء خاص وهو الدعاء. والمشهور عند الفقهاء رحمهم الله أنه لا يصلى إلا الزلزلة الدائمة فيصلى لها صلاة الكسوف. ثم تابع مالك رحمه الله هذا الحديث الذي قال فيه: لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم. وقبض العلم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع انتزاعا من سجود الرجال وإنما يقبضه في موت العلماء، فإذا مات العلماء اتخذ الناس رؤساء جهالا يسألونهم فيفتونهم بغير العلم فيضلون ويضلون، وتكثر الزلازل. المراد بالزلازل زلازل الأرض، تكثر زلازل الأرض في المكان القريب والبعيد. ويمكن أن يقال إن الزلازل تشمل الزلازل المعنوية التي تكون بالأفكار الرديئة المنحرفة، تنشر فيأتي الفكر الخبيث ويأتي ما هو أخبث منه وما هو أشر، ويتقارب الزمان. تقارب الزمان له عدة معاني، منها أن الزمن الكثير أو الطويل يأتي على الإنسان كأنه قصير. فالآن مثلا لا تكاد تذهب الجمعة حتى تأتي الجمعة الأخرى، وكأن الأسبوع يوم واحد. ويحتمل المراد بتقارب الزمان اختصار الوقت في المسافات البعيدة كما حصل الآن. فالراكب من القصيم إلى مكة بما سبق يقطع في 20 يوما إلى 10 أيام في السرعة الشديدة. الآن يقطع في ساعة واحدة أو ساعة ونصف، يعني يمكن الإنسان يتوقع في القصيم في بلده ويقضي النصر بهذا اليوم. كذلك أيضا تقارب الزمان من جهة الاتصالات. في الزمن السابق يرسل الإنسان الكتاب إلى بلد غير ذلك فيبقى أياما قبل أن يصل إلى المكتوب إليه، ثم رده يبقى أياما أخرى. وكانوا يستعملون الحمام البريدية، يربون الحمام ويعلمونها، ولها أمكنة خاصة تطير بخطوط حتى تصل إلى أبراج معينة فتأوي إليها وتؤخذ من الخطوط إلى حمام أخرى، وهكذا حتى تصل إلى الغاية بسرعة. وكذلك الخيول البريد مثل هذا. أما الآن فالأمر في الحقيقة يظهر، ممكن أن تكلم الإنسان في أقصى
وأنت جالس على مائدة، بل يمكن أن ترسل له رسالة المكتوبة باليد وتصل إليه بدقائق. هذا من تقارب الزمان. وعلى القول الأول أن مراد تقارب الزمان يعني الوقت، قال أهل العلم إن ذلك يدل على الرفاهية وكثرة الرزق وقلة الفتن، لأنه مع الراحة تمضي الأيام سريعة، ومع التعب والفقر والحروب تطول الأزمة. قال وتظهر الفتن. الفتن جمع فتنة وهي عامة، فتن في العقيدة، فتن في الأخلاق، فتن في الأموال، يعني كل ما يصد عن دين الله فإنه فتنة، كما قال الله تعالى إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. فتن يا عبد الله أي يصدوهم عن دينهم. إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا أن يصدوكم عن دينهم. وفي قصة الخبور الفتنة هي صد عن الدين والإحراق أيضا. تظهر الفتن. الفتن الآن موجودة، ظهرت فتن متعددة من أخلاق وأفكار وعقائد وغيرها. يكثر الهرج وهو القتل. الهرج يعني القتل، وهذا أيضا كثير. لا تكاد تفتح الراجل لإذاءه إلا وجد قتل، إما قليلا وإما كثيرا، إلا وجدت قتلا إما قليلا وإما كثيرا. ثم إنه قتل في الحقيقة أعمى، لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل، نسأل الله العافية. وقول حتى يكثر فيكم المال الظاهر أن الصواب وحتى إن هذه غير الأولى، ولو رجعت الشرح نعم التصحيح مثل الكلام عليه الأشرف في كتاب الفتن. هذا الأول نعم هذا الأول لا الأول ما عليه الحالة. ها خلاني أيضا ما أعطيك الصلاة وهيك هو أحد